السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم إيكونومست. في هذا الفيديو الجديد فيديو ديال البريزونطاسيون ديال لوفر ديال السيمستر 2 ديال لي كور دو سوتيان ا ديستونس اونلاين بالنسبة لي زيتيديون ديال ليكونومي اي جيستيون، سوا لي زيتيديون ديال لي فاكولتي ولا ديال اون سي جي ولا ديال او اس وحتى لي زيتيديون ديال او بي بي تي. دونك ان شاء الله في هذا الفيديو هذا غادي نبريزونتي هاد لوفر ديال لي كو سوتيان بايون، يعني بالمقابل. دونك بالنسبه لي كو سوتيان ا ديستونس التجربه ديالهم كانت من السنه الماضيه. دابا هادي هو السنه الثانيه على التوالي اللي كندير فيها لي كور سوتيان ا ديستونس مع لي زيتيديون، والحمد لله لي ريزولطا ديال لي زيتيديون كانت جيدة جدا، كانت نتائج مفرحة جدا. يعني دي زيتيديون جابوا دي بون نوت الحمد لله. الفاليداسيون كانت من نقط جيدة، والأهم هادشي كلشي هو أن لي زيتيديون استافدوا بزاف من لي كور اللي كندير، يعني اكتسبوا معلومات كبيرة في الدومين ديال ليكونومي في tous لي موديل اللي كنخدمو. دونك بالنسبة لهاد لوفر ديال لي اس بي غادي نبريزونطي. دونك اول حاجه نبدا بها هو الميثودولوجي دو ترافاي، يعني كيفاش كنخدموا في الكور دو سوتيان ا ديستونس. دونك هنايا كاين اول حاجه لي جروب واتساب. كاين لي جروب واتساب، يعني كاين دو جروب في الواتساب. كاين ان جروب بور شاك موديل، يعني كل موديل عنده جروب ديالو. مثلا لا كونطابيليتي جينيرال دو عندها موديل ديالها، الماكرو ايكونومي عنده جروب ديالو، probabilité عنده جروب ديالو اكسيتيرا، يعني كل موديل عنده جروب ديالو. وكاين جروب دو ديسكسيون جينيرال، كاين جروب اخر كتسمى ايكونومي اس دو ديسكسيون، اللي هاد الجروب اللي كيكون فيه ديسكسيون ابروبو مثلا لي سيونس الوقت ديالهم، باغ اكزومبل ابروبو لي ميثودولوجي ديال لونيفرسيتي، كيفاش التعامل مع لي زيكزامان، مثلا كيفاش الطريقه ديال الحساب ديال الفاليداسيون، يعني شي حاجه اللي كتهم الدومين ديال ليكونومي، الدومين ديال لونيفرسيتي ولا لي زيكزامان ولا شي حاجه بحال هكذا. دونك بور لي جروب دو واتساب، لو جروب دو واتساب دو شاك موديل كيفاش كيكون؟ في الجروب دو واتساب ديال الموديل كيكون الحريه تامه لي زيتيديون انهم يديسكوتيو، يعني المناقشه ديال الكور. اللي ما فهمش شي نقطه في شي كور كيطرح التساؤل ديالو في الجروب ديال الواتساب. مثلا اللي خدم شي اكزرسيس وبغى يسول على شي حاجه كيسول في الجروب واتساب. اوسي في الجروب واتساب كنلوح ليهم لي كور، مثلا اذا كان شي بارتي هكا بي دي اف ولا فوتو ولا شي حاجه كنلوح عليهم. اوسي كنلوح ليهم في الجروب واتساب لي سيري ديكزرسيس، لي زابليكاسيون، لي زيكزامان، يعني لي زيكزامان اللي نديرو حيت كندير لهم لي زيكزامان دي كونترول. ومهم اي حاجه اللي كتخص الماتير ولا الموديل كيدار في الجروب واتساب. ندوزو لي جروب التانيين هما لي جروب فيسبوك. بالنسبه لي جروب فيسبوك هنا كيكونوا دي جروب بريفي، تتكون واحد الجروب اللي هي بريفي كيدخلوها غير الناس المشتركين في لوفر في العرض، وكتكون جروب ماسك، يعني ماشي اي واحد ما يمكنش يلقاها، يعني جروب بريفي اي ماسكي اي سيكوريزي كيدخلوها غير الناس اللي مشاركين في العرض. لا ميم شوز بحال الجروب واتساب، كاينه ان جروب بور شاك موديل، يعني جروب فيسبوك بور شاك موديل، كل موديل عنده جروب فيسبوك ديالو. وكاين جروب دو ديسكسيون جينيرال لا ميم شوز، جروب دو ديسكسيون جينيرال كيتلاحوا فيه مثلا لومبلوا، كترح فيه شي حاجه اللي كونسيرن الاس دو اون جينيرال. بالنسبه للجروب دو شاك موديل، الجروب دو شاك موديل الجروب دو فيسبوك كيداروا فيها لي سيونس ديريكت، الحصص المباشره، كيتلاحوا فيها لي فيديو، مثلا كاين شي حاجه اللي كان ممكن انها دار سو فورم دو فيديو انغوجيستري ديجا، كيتلاحوا فيها لي كور بي دي اف، كيتلاحوا فيها باغ اكزومبل لي زيكزامان، لي كونترول، لي زابليكاسيون، لي زيكزيرسيس اكسيتيرا. دونك بالنسبه للطريقه ديال الخدمه كيكونوا دي سيونس ديريكت سيغ فيسبوك، يعني كل موديل عنده جوج ديال لي سيونس شاك سومين. يعني مثلا لا كونطابيلي جينيرال كاين حصه الاولى وحصه الثانيه في لا سومين،
وبالنسبه للسيونس ديريكت راه كيكون بليزيور سيونس. الا جينا مثلا نشوفوا الاس 1 طريقه الخدمه ديال الاس 1 بالنسبه لا كونطابيليتي جينيرال درت ليهم 32 سيونس ديريكت، 32 حصه مباشره في لا كونطابيليتي جينيرال ديال الاس 1. هادشي ابار على لي فيديو اللي كنلوحوا، حيت بعض المرات كيكون خصنا نزيدو دي فيديو، يعني مثلا كنشرح لهم ندير لهم شي اكزرسيس ولا شي ابليكاسيون كندير لهم سو فورم دي فيديو. بالنسبه ليكسبليكاسيون كتكون اكسبليكاسيون بيان ديتايي دي كور من ا حتى لزد، يعني كنشرح جميع لي بارتي ديال الكور من السيونس الاولى حتى السيونس الاخيره. يعني كتكون انتروداكسيون جينيرال ديال الموديل اول حاجه، كتفهموا الموديل سي كوا الموديل اش كيتكلم اكسيتيرا، وكتكون ليكسبليكاسيون بيان ديتايي حتى لزد. وبالنسبه للسيونس ديريكت كيكون تفاعل ديال لي زيتيديون اللي تنعطي توجور واحد الوقت اللي ما فهم شي حاجه يسول، اللي باغي يسول على شي بوا باش نزيدو اكثر الشرح. دونك نكملوا الميثودولوجي دو ترافاي هنا بور شاك موديل. يعني في شاك موديل كيفاش الخدمه ديالو. مثلا جينا باغ اكزومبل ميكرو ايكونومي 2 كيكونوا دو سيونس شاك سيمين كما قلت لكم جوج الحصص شاك سيمين. دونك لا بروميير سيونس في لا سيمين كتكون بور ليكسبليكاسيون دو كور اي لي زيكزامبل دو كالكول. مثلا واحد الحصه الاولى بالسيمانه مثلا ديال الميكرو ايكونومي درنا فيها باغ اكزومبل لو مارشي دو كونكورونس بيور بارفيت، شرحنا اون بارتي باغ اكزومبل ليكيليبر دو كور تيرم، مثلا ليكيليبر دو كور تيرم دو مارشي دو سي بي بي. في السيونس ديال الكور نشرح لهم كيفاش كيدار ليكيليبر دو كور تيرم، لي كونديسيون ديالو، كيفاش كيتحساب اكسيتيرا، وكيكونوا دي زيكزامبل دو كالكول. نخدموا دي زيكزامبل دو كالكول. شنو كنديرو ابري دوزيام سيونس كتكون نهار اخر في السيمين، انا كنعطيهم دي زيكزيرسيس ولا دي زابليكاسيون. المهم كنعطيهم سيري ديكزيرسيس، كاين دي سيري كنخدموهم، كنعطيهم دي زيكزيرسيس ولا دي زابليكاسيون افون. دونك لي زيتيديون كيخدموا داك السيري ديكزيرسيس ولا دوك التمارين. في لا دوزيام سيونس كنجيو كنديرو التصحيح ديالهم. هذه الطريقه ديما كنخدموا. علاش؟ لان الطريقه هي الطريقه افيكاس باش تقدر انك تابليكي الكور. aussi كيكونوا دي سيري ديكزيرسيس بور شاك موديل. كل موديل عنده سيري ديكزيرسيس ديالو في تو لي بارتي ديال الكور. هادشي راه ديجا درنا في الاس 1 وكانت النتيجه ديالو مزيانه بزاف. aussi كيكونوا دي كونترول à la fin de chaque chapitre. يعني ما كنسالوش لي شابيتر كنعطيهم كونترول. الكونترول باش نتيستيو لو نيفو دي زيتيديون، كل واحد كيعرف النيفو ديالو. اي اونفان مثلا الى سالينا الموديل كله قربوا لي زيكزامان كنديروا دي زيكزامان بلون، كنعطيهم دي زيكزامان بلون كيخدموهم. aussi كاين كونتاكت بيرمانون افيك لو بروف غراس او جروب واتساب، يعني باغ لي جروب واتساب، سوا في لي جروب واتساب سوا في البريفي. المهم اللي ما فيه شي حاجه كيجي كيسولني. دونك بالنسبه لي زوبجيكتيف دو لوفر، هاد لوفر ديال اس 2 هاد لي كور دو سيتيان ا ديستانس بايون عندها واحد لوبجيكتيف ضروري من الزوبجيكتيف. يعني ما كنديروش حنا لي كور دو سوتيان غي بور الفاليداسيون. بيان سور راه لوبجيكتيف برينسيبال هو تفاليدي، ولكن كاين دي زوطخ زوبجيكتيف. اول اوبجيكتيف اللي كنركز عليه بزاف انا هو لا بون كومبريونسيون دو كور. يعني كنبغي ليتيديون انه يفهم مزيان الكور، جميع لي بارتي ديال الكور يفهمهم مزيان. او بليس دو سا كيكونوا دي زانفورماسيون اللي هما كومبليمونتير، كيكونوا دي زانفورماسيون اديسيونيل، كنعطي معلومات اضافيه اللي كتنفع ليتيديون في لا في ديالو. دوزيام اوبجيكتيف هو acquérir des compétences dans le domaine de l'économie et de gestion. l'objectif هو الإتيديون يكتسب معارف، يكتسب قدرات في الدومين ديال ليكونومي اي جيستيون، في هذوك لي موديل ولي ماتير اللي كنخدمو. اوسي بالنسبه للاس 2 لوبجيكتيف ديالي زائد هذوك لي كومبيتونس اللي شدهم لي زيتيديون معايا في الاس 1 في لا كونطابيليتي جينيرال. درنا بزاف د الحوايج، درنا le bilan, CPC, les comptes, le journal, la balance, le livre, les opérations courantes, le transport, la TVA, la facture à voir, facture droit, l'emballage, les effets de commerce.
في الاس 2 بغينا ليتيديون يكمل هاد لي كومبيتونس ديال لا كونطابيليتي جينيرال، يعني يزيد المعارف ديالو في لا كونطابيليتي باش يميتريزيها مزيان، حيت الاس 2 هي اخر عام اللي غتقراو فيه لا كونطابيليتي جينيرال، يعني يميتريزي لي طرافو دان فان دانفونتير بحال les amortissements, les provisions et les régularisations. Aussi, parmi les objectifs, avoir la capacité de comprendre. L'étudiant a la capacité de faire les fonctionnements de l'économie nationale et mondiale, surtout grâce au modèle de la microéconomie et la macroéconomie. يقدر انه يفهم كيفاش كيتسير الاقتصاد الوطني، يفهم الشوماج، يفهم لانفلاسيون، يفهم لا كرواسونس، يفهم لي بوليتيك ايكونوميك، بزاف د الحوايج. اي اونفان لوبجيكتيف برينسيبال بيان سور هو افوار دي بون نوت دون لي زيكزامان فينو. هذا الحمد لله جميع لي زيتيديون كيجيبوا دي بون نوت، يعني جميع لي زيتيديون كيكونوا ساتيسفي باغ لو كور اللي كندير ليهم، والحمد لله كلشي كيجيب نقاط مزيانين. نشوفو دابا لي موديل دو لوفر. بالنسبه لي موديل اللي كنخدمهم في لوفر ديال اس 2 كاين لا ماكرو ايكونومي، الميكرو ايكونومي 2، لا كونطابيليتي جينيرال 2، ماناجمنت 2، probabilité 2 et mathématiques financières حتى هو. يعني هادو هما لي موديل اللي كيتخدموا ماكرو ايكونومي، ميكرو ايكونومي 2، كونطابيليتي جينيرال، ماناجمنت 2، لا بروبابيليتي اي الماتيماتيك فينونسيير. المهم هادو الموديلات هما اللي كنخدموهم. الموديلات كلهم كنقريهم انا الاستاذ كريم ايكونوميست، هو اللي كنخدم انا هادشي كلشي، يعني انا براسي كنقري هادشي، ما كنجيب شي واحد اخر. دونك بالنسبه لي بري دو لوفر، لو بري دو لوفر اختاروا النومبر ديال لي موديل اللي بغيتو. موديل واحد 200 درهم، اللي دار جوج د الموديلات 350 درهم، ثلاثه ديال الموديلات دقه واحده 480 درهم، اربعه ديال الموديلات 580 درهم، خمسه الموديلات 650 درهم، اي سته لي موديل 700 درهم. يعني كيكونوا دي ريديكسيون على حساب كل ما زدتي في لي موديل كل ما كنقص الثمن. بالنسبه للمونطون، هاد لي مونطون سون بايي اون سول فوا، يعني كتخلص مره واحده. يعني مثلا الا بغيتي دير كلشي لي موديل، سته لي موديل 700 درهم كتخلصها مره واحده، والخلاص كيكون باغ فيرمون ولا فيرسمون بونكير، يعني كتاخذ الكونط بونكير كتصيفط فيه، كتصيفط ليا داك الروسي ديال الفيرمون ديال الفيرسمون، وكندخلك لي جروب واتساب اي لي جروب فيسبوك. يعني دابا قلت لكم الثمن كيتخلص مره واحده، بري بور تو لو سيمستر. بالنسبه للطريقه ديال لانسكريبسيون ا لوفر، تري سامبل. pour s'inscrire vous voyez suivre les étapes suivantes. اول ايطاب اللي غديرو هي هادي، اي واحد بغى يشترك يصيفط واحد الميساج فيه اوفر اس 2 نيميرو دو واتساب سويفو 06 26 84 87 53. تصيفط ميساج فيه اوفر اس 2 واتساب، وصلني انا الميساج غنصيفط لك واحد الورقه، واحد الفوطو فيها لي زيتاب اللي خصك تتبع باش ممكن انك تستافد من العرض. وانت ديك الساعات كتختار لوفر اللي بغيتي موديل واحد، بغيتي جوج، بغيتي ثلاثه اكسيتيرا اللي بغيتي. دونك هذا هو لوفر ديال ستو، حيت كتسولني بزاف الناس عليه. المهم انا شرحت لكم اون ديتاي. دونك جيسبر انكم استفدتوا.